الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين قاف والقرآن المجيد فلعجبوا أن جاءهم منذر منهم وقال الكافرون هذا شيء عجيب أئذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ بل كذبوا بالحق لما جاءهم ففي أمر مريج أفلم ينظروا إلى السماء فوقهم كيف بنيناها وسجلناها وما لها من فروج والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل زوج بهيج تبصرة وذكرى لكل عبد منيب ونزلنا من السماء ماء مباركا فأنبتنا به جنات وحب الحصيد والنخل باسقات فلها نضيف رزقا للعباد وأحيينا به بلدة ميتا لا تذكرون كذبت قبلهم قوم نوح واصحاب الرسل وعاد وفرعون واخوان لوط واصحاب الايكه وهم بعض كل كذب الرسل وحق وعيد افعشنا بالقوم الاول هم في قالوا في نفس وخلق جديد ولقد خلقنا الانسان ونعلم ما توسوس بنفسه ونحن اقرب اليه من حبل الوريد الله الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ونحن أقرب إليه من حبل الوريد إذ تلقنا من الذنب وعن الشيطان البعيد لا يلفظ من قول رقيب عتيد وإذا سكرت الموت فحق لما كنت وعلى رقيب بعيد وألقى في السور ذلك يوم بعيد وكان كل نفس معها سائق وشهيد لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك يوم حديد فبصرك يوم حديد إذا يتلقى المتلقيان عنك من مال الشيطان البعيد لا يتم من قول الذي يقيم عليك فكشفنا عنك غطاءك فبصرك يوم حديد الله السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين فكشفنا عنك الغطاء وبصرنا وحديث قال كريم قال ما تجمع في أرضنا في جهنم وكلك قال عليهم من باعد غير واحد مجيد وقال كريم هذا ما تجعل شرطنا في جهنم وكلك قال عليهم من باعد غير واحد مجيد إلا جعل مع الله آخر وكشفنا عنك الغطاء فبصرنا وحديث قال كريم قال ما تجعل شرطنا في جهنم وكلك قال عليهم القيام في جهنم وكل قال عليه والباعد خير معتق مريد الا جعل الله نارا بالعذاب الشديد وقال قريب ربنا انت بيت ولا بكرم ولا بعيد قال لا قام ولا سن ولا ذكر وقال قال اليك بالبعيد لا يذكر قول بيت ولا ولا بالعظيم يوم نقول جهنم هل فلا نقول هل من بصير ووصل من الجنة للمتقين وإلى بعيد على ما وعدنا لكل أواب حميد نشكر الرحمن بالغيب والشافع بالمؤمن والسلام لا إله إلا الله يشاء بوالدين تصدق الله إذا قبل من قال من الله فسوف أشد من مرسل فنقبوا في البلاد أمر وحيس إن في ذلك لذكرى لمن كان وخلق الأرض السمع وشهيد ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام وما وصلنا منه واصبر على ما يقولون صبح قبل طلوع الشمس وقابل الغروب. الله بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ومن الليل فسبح وأدبار السجود واستمع يوم القيامة وكان مقيسا ويسمعون الصيحة بالحق لا ينفقون إلا بعد الروح والملك وإلينا المصير يوم تشقق الأرض عن سرعتها فحشر علينا يسير نحن أعلم بما يقولون ونحن عليهم بالدار فذكر بالقرآن من يخاف وعيد. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على محمد وآله وسلم سبحانك سبحان الملك الحي الذي لا ينام ولا يموت رب الملائكة والروح اللهم اجرنا من النار يا عبدي ويا عبدي ويا عبدي والخير يا رسول الله الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين والذاريات ذروا فالحاملات ذكرا فالتاليات يسرا فالمقسمات أمرا فالجمعة والمصالح غير المواقع والسماء ذات في قول مختلف يؤفك عنه وأفك قتل الرسول الذين يرون النساء فيسرون الشهر يوم الدين يوم علينا هذا الذي ممكن الصالحون إن المتقين في جنات ونعيم إن المتقين في جنات ونعيم واخذين ما آتاهم ومقربات للمحسنين كانوا قليلا من الليل ويهجعون بالأسحار يستغفرون فيهم ويرحمهم بالسراء والمعروف وفي الأرض آيات للمؤمنين وفي أنفسهم وما يبصرون وفي السماء رزقكم ما توعدون ورب السماء والأرض إنه حق وأنكم تكذبون هل أتاك حديث ضيف إبراهيم المكرمين إذ دخلوا عليه فقالوا سلاما الله لمن حمده الله الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين إذ دخلوا عليه فقالوا سلاما قال سلام قوم منكرون وهل أتاك قوم منكرون قال سلام قوم منكرون وضرب إلى أهله فجاء بعجل سمين فقربه إليه وقال لا تأكلون فأخرج سمين فيها قالوا لا تخف وبشروا بغلام عليم فأقبلت امرأة في صوفة فصدقت وجهها وقالت أعوذ بالعليم قالوا كذلك قال ربك إنه هو الحكيم العليم الله أكبر. بسم الله لمن حمده أعوذ بالله من الشيطان الله أكبر الله أكبر الله أكبر
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. قال فما خطبكم أيها المرسلون قالوا إنا أرسلنا إلى قوم مجرمين لنرسل عليهم حجارة من طين مصورة عند ربك المسرفين فأخرجناهم كانوا فيها من المؤمنين وما وجدنا فيها غير بيت من المسلمين وجدنا فيها آية للذين وخافون العذاب الأليم في موسى إذ أرسلنا إلى فرعون بسلطان مبين وجدناه كل قال صالح فأخذنا وجنود ونظرنا في النبي وهو مبين وفي عاد إذ أرسلنا عليهم ريحا كنا أمطارهم من شتاء عليهم إذا جعلهم حرا ثمود إذا قيل لهم تمتعوا حتى فعلوا عن أمرنا ثم قالوا يا صالح كذبنا عليك وإنك من الصابرين وقيل لهم تعالوا إلى ما متعنا به في عاد إذا أرسلنا عليهم ريحا فأمطارهم من شتاء عليهم إذا جعلهم حرا وفي ثمود إذ قيل لهم تمتعوا حتى فعلوا عن أمرنا فأخذتهم الصاعقة فأخذتهم الصاعقة وهم ينظرون فاستدعوا بالخيار فما كانوا منتصرين القوم المؤمنين قالوا إنهم كانوا قوم فاسقين والسماء بنيناها بأيدي وإنا لموسعون والأرض فرشناها ونعم الماعون ومن كل شيء خلقنا زوجين لعلكم تذكرون وذكر إلى الله إني لكم نذير مبين ولا تجعلوا مع الله إلها وإني لكم نذير مبين ولا تجعلوا مع الله إلها وإني لكم نذير مبين كذلك فعل الذين من قبلهم الرسول إلا قالوا ساحر أو مجنون أتواصوا ببال قوم تعبون فتولى عنهم فما أمرت بذنب وذكر فإنك لا تنفع المؤمنين. الله سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون إن الله هو الرزاق ذو المتين. فإن للذين ظلموا ذنوب في الأرض كالسحاب فلا يستطيعون الذين كفروا من يومهم الذي هم يوعدون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. صلى الله على محمد وآله وسلم. سبحان ربك وعلى الخلق والسلام والجبروت سبحان الملك الحي الذي لا ينام ولا يموت ربنا ورب الملائكة والروح الله جل وعلا يا مجير يا مجير يا مجير على صلاة محمد صلى الله عليه وسلم. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. واذكروا إلى كتاب مسطور برب منصور والبيت المعمور والسقف المرفوع والبحر المسجور على ربك واقع وعلى الله عظام السماء وسير البصيرة. فويل يومئذ للمكذبين الذين ينفقون العفو ويطاعون يا مالك وطاعة النار التي كنتم تكذبون أفسحركم على لا تصبروا الإسلام لا تصبروا ولا تصبروا السلام عليكم كما تحسون إنما تحسون ما كنتم تعملون. إن المتقين في جنات ونعيم إن بما آتاهم ربهم إنهم كانوا قليلا من الليل ما يهجعون أصحابهم يستغفرون. إن المتقين في جنات ونعيم إن بما آتاهم ربهم وذلك المحسن كانوا قليلا من الليل ما يهجعون أصحابهم يستغفرون. وفي أموالهم حق للسائل والمحروم والآيات للمؤمنين وفي الأرض ولا يبصرون وفي السماء رزقكم وما توعدون. الله صلى الله عليه وسلم. الله الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. متكئين على سرر مصفوفة وسررنا بحور العين والنكهات واتبعت نتيجة فيما ألحقنا من نتيجة وأردنا من عملهم شيء كله بما كسب لهم وأمددنا بفاكهة ولحم مما يتنازعون فيه فأرسلنا لهم ولا يطوف عليهم إلا وأقبل بعضهم على بعض وسألهم قالوا إنا كنا فيه قالوا إنا كنا فيه أنا مشفقين فمن الله علينا وقال عذاب الصالح ما كنا ندعو من قبل إلا هو الغفور الرحيم فذكر ما أنت بنعمة ربك بكاهن ولا ربك أم يقولون شاعر نتربص به ريب الأمور. الله الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. يا حي يا قيوم. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أم يقولون شاعر تربص بغير المؤمن وتصل به بعدكم متربصين أم تأمر أحلام بهذا أم هم خاطئون أم يقولون تفضلوا كلا يؤمنون هل أنتم بحديث مثل كانوا صادقين أم خلقوا من غير شيء أم خالق الأرض السماوات والأرض ما بينهما معرفة إلا بالحق ولكن أكثرهم لا يعلمون إلا يوم الفصل يخاف معين يوم لا يؤمنون أنه لا يؤتي كيد الليل أم يقولون شاعر نتربص بكم من المؤمنين معكم من المتربصين أم تأمرهم أعلام هذا أم هم قوم كافرون أم يقولون تقوله بل لا يؤمنون يأتون بحديث مثل كانوا صادقين أم خلقوا من غير شيء أم هم خالق الأرض في السماوات والأرض لا يؤمنون وعنده غير أم ديننا بل لا تفرقون باليوم أم لهم إله غير الله سبحانه وعما يشركون وإنه في السماء والسماء ساق ينقض سحاب الأرض فقد الأخذ يومهم الذي فيه يسعدون. الله أكبر. صلى الله عليه وسلم. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الحمد لله الذين كفروا بالرقيب أنهم كانوا غير الله سبحانه عما يشركون وإنه في السماء ساقط يقول سحاب الله الأمر الذي فيه يسعرون يوم لا يغني القول عنه والدين شيء لا يسعرون الذين ظلموا على رسول ذلك ولكن أكثرهم لا يعلمون. واصبر لحكم ربك فإنك بأعيننا وسبح بحمد ربك حين تقوم ومن الليل فسبح وإدبار النجوم. الله سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين صلى الله على حبيبنا محمد وآله وسلم سبحان ذي الملك والملك سبحان ذي العزة والعظمة والهيبة والقدرة والكبرياء والجبروت سبحان الملك الحي الذي لا ينام ولا يموت ربنا ورب الملائكة والروح اللهم اجرنا من النار يا مجير يا مجير يا مجير درود بر سید عالم صلوات محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. والنجم إذا هوى ما ضل صاحبهما ما طغى وما ينطق عن هواه إلا واحد يوحى علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أوحى إلى عبد ما أوحى ما كذب الفؤاد ما طغى كذب الفؤاد ما رأى أفتمارونه على ما يرى ولقد رآه نصرا أخرى عند سكرة الموت عند جنة المأوى إذ الله شخص ما يخشى ما سابت ما صبرنا ولقد رأى من آيات ربك وأرأيت إذا كان عسى ولا تلقى إذا تلقى على كان ولا أخرى تلك إذا قسمة قيل إن إلا صراط سبيل وآباؤهم ما أنزل الله بها سلطان إن يتبعون إلا الظن ما ولقد جاءهم من ربهم أمر موسى ما تمنى ولله الآخرة والأولى في السماوات. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وكم من ملك في السماوات لا تغني شفاعتهم شيئا إلا من بعد أن يأذن الله لمن يشاء ويرضى إن ذلك لا يؤمنون بالآخرة ويصدون الملائكة تسمية الكتاب العلم إن يتبعون إلا الظن وإن الظن لا يغني من الحق شيئا وعلم عقبه ضل عن ذكر الحياة الدنيا ذلك ما كنا نؤمن إلا الظهر وأعلم بمن ضل عن سبيله وأعلم بمن اهتدى ولله ما في السماوات وما في الأرض يسقي الذين أساءوا بما عملوا ويسقي الذين أحسنوا بالحسنى الذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش إلا النار إن ربك واسع المغفرة وأعلم بكم وأشار من الحكم وجنة في بطون أمهاتهم ولا تزكوا أنفسكم وأعلم بمن اتقى. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. لا حول ولا قوة إلا بالله. दूसरी रकात में सजदा होगा। अल्लाहु अकबर। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أرأيت الذي تولى وأعطى قليلا وأهدى عينا وعينا وغيب فوضى أم لم ننبأ بما في صحف موسى وإبراهيم ألا تأسر واصلا بصر الله وأن ليس للإنسان إلا ما سعى وأن السعي صوت الله ثم يجزاه بالسابق وأن إلى ربك المنتهى وأنه هو أضحك وأبكى وأنه هو أمات الحياة وأنه خلق الزوجين الذكر والأنثى من نطفة إذا عليه نشأة الأخرى وأنه هو أغنى وأقنى وأنه هو رب الشعر وأنه أهلك عاد يكون له كما وقال وحي من قبل أولنا ما أكبر وأنه ذلك الأوى وغشنا ما غش فبيشفي ذلك ربك تتباوى. الله بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. فبأي آلاء ربك تتمارى يقول الأولى آسفة للآسفة ليس منكم إلا أشفاء منها تعلمون وتضحكون ولا تبكون صامتون وتضحكون ولا تبكون وأنتم صامتون فاسجدوا لله واعبدوا. الله أكبر. اقتربت الساعة وانشق القمر فإذا آية يعرض ويقول سحر مستمر واتبعوا الأهواء كل أمر مستقر ولقد جاء من الأمر مستجاب حكمة بالغة فما تؤمن فترد عنه يوم يدعو الداعي إلى شيء خش عن أبصار يأخذون من الأبدان كأنهم يشركون حين يقول الكافرين هذا يوم حين يقول الكافرون هذا يوم عسير. الله أكبر. صلى الله عليه وسلم. الله أكبر.
الله الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. صلى الله على محمد وآله وسلم. سبحان ذي الملك والملكوت، سبحان ذي العزة والعظمة والهيبة والقدرة والكبرياء والملك، سبحان الملك الحي الذي لا يموت ولا يموت سبحانه القدوس رب الملائكة والروح. اللهم لك السلام يا مجيد يا مجيد يا مجيد. وصل على سيدنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يقول الكافرون هذا يوم عسر كذب وقالوا لا قوم وحي فكذبوا عما من وقالوا رسولين قد عرفوا أني نظرهم بصيرا وأنا أمر السماء بماء مهين وفجرا أفعلون وتقدم وعلى أمر قضي وحمل وعلى ذات معه ورسول تدري بأعيننا نساء من بعد فيها وقرناها آية على المتقين فكيف كان عذابي وجود. ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر فكيف كان عذابي وجود. إنا أرسلنا عليهم رسولا فوسع الناس كأنهم أعجاز نخل فكيف كان عذابي وجود. ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. كذبت ثمود منهم فقالوا أبشرا منا واحدا نتبعه إنا إلينا في بلاد يسمعون معهم يرد عليهم بيننا فلما كذبوا الشرك سيعلمون غدا من الكذاب سيعلمون غدا إنا رسلنا وقد فتنة لهم فارتقب واصطبر ونبئهم أن النار قسمة بين كل شيء محترم فنادوا صاحبهم وتعاطى فعقر فكيف كان عذاب. إنا أرسلنا عليهم صيحة واحدة فكانوا كهشيم المحتضر. ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. كذبت قوم إنا أرسلنا عليهم عاصفا إلا آل لوط نجيناهم بسحر نعمة من عندنا كذلك نسقي الشر. ولقد أنذرهم بطشتنا فنادوا فنبذنا ورجوا عن طيب
وتصنع أعينهم عذاب اليوم ولقد صبحهم بكرة عذاب مستقيم ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ولقد جاء آل فرعون كذبوا بآياتنا كلها فأخذناهم أخذ عزيز مقتدر أكفار خير من أولئك أم لهم براءة أم نقول نحن جميع منتصر سيهزم الجمع ويولون والساعة موعد والساعة أدبارا إن المجرمين في ضلال وسعور ومن يسحبون في النار على وجوههم ذوقوا مس سقر كل شيء خلقناه بقدر وما أمرنا إلا واحد كلمح بالبصر ولقد أهلكنا أشياعكم فهل من مدكر وكل شيء فعلوا في السر الله سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين وكل شيء فعلوا في السر وكل صغير وكبير مستقر إن المتقين في جنات ونهر وقع الصدق عند ملك مقتدر الله أكبر صلى الله لمن حمده الله الله أكبر الله الله أكبر
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على حبيبنا محمد وآله وسلم. الله طاس وحشته في قبره. اللهم ارحمني بالقرآن العظيم واجعلني بعده وهدى ورحمة. اللهم ذكرني مما نسيت وعلمني مما جهلت وارزقني تلاوته آناء الليل وآناء النهار واجعلني حجة يا رب العالمين آمين أجمعين. الله أكبر.